هو احنا بجد كجمهور النادي الاهلي وصلنا لمرحله ان احنا عايزين نهدي الفرقه اصلا، وعايزين نهدي المدير الفني واللعيبه قبل اصلا ما يبداوا معانا الموسم، او قبل ما يبداوا معانا المرحله اللي هم جايين عشانها. يعني انت النهارده بتدي في مدير فني لسه تاني مباراه رسميه ليه مع الفريق. يعني هو لعب مباراتين مع الفريق رسميه، لعب قدام انتر ميامي طبعا بوجود ميسي وسواريز وبوسكيتس وكل الناس دي، وقدرت ان انت تلعب معاهم جيم كبير قوي، وقدرت انت تتعادل معاهم، او هم اللي خرجوا قدامك بتعادل، عشان انت ضيعت فرص كتير قوي كانت ممكن ان هي تكسبك المباراه. لعبت قدام بالميراس، لعبت شوط كبير قوي قدامهم، وقدرت ان انت تحجمهم طول الشوط الاول، وما قدروش يعملوا معاك حاجه. وطول الشوط الاول وانت اللي مستحوذ على الملعب، وانت اللي ماشي رتم المباراه زي ما انت عايز، وقدرت ان انت تحجم خطورتهم عليك. وبرضه طالعين عمالين نقطع في المدير الفني. طب انت ليه ما بتتكلمش على اللعيبه اللي هي طلعت متخاذله معاك، وممكن تكون اصلا ما نفذتش تعليمات المدير الفني بتاعها ان هي تقدم الواجبات اللي هو مديها لها في الملعب؟ ليه ما لومتش على الاداره ان هي تجيب مدير فني بدري شويه، بحيث ان هو يلحق يتاقلم على اللعيبه، ويلحق يلعب معاهم مباريات، ويلحق ان هو يفرض اسلوبه على اللعب بتاع الفرقه؟ ليه ما لومتش على الاداره؟ ليه ما لومتش على اللعيبه المتخاذله بالنسبه لك، زي محمد هاني، زي تريزيجيه، زي وسام ابو علي؟ اللعيبه دي انت كنت متوقع ان انت تشوف منها شكل احسن من كده بكتير جدا. انت كنت مستني من اللعيبه دي اكتر من كده في وجود مدير فني جديد. انت المدير الفني ده لسه جاي للفرقه، ما لعبش غير مباراتين رسميتين. انت بتتكلم في ايه بقى دلوقتي؟ بتتكلم ان الاهلي ملوش شكل، وانت عايز الراجل يصنع لك شكل امتى؟ لما هو معاه 4 لعيبه في الملعب، لسه جاي على الفرقه جديد. انت بتتكلم في حمدي فتحي لسه جاي، بن رمضان، تريزيجيه، زيزو، 4 لعيبه في الخط الهجومي بتاع الفرقه، لسه اول مره يلعبوا مع بعض، اول مباراتين رسميتين. فانت بتلوم على الراجل في ايه؟ انا مش معاك ان احنا نلوم على الراجل دلوقتي خالص. واحنا قبل البطولة كجماهير النادي الاهلي قلنا احنا مش مستنيين حاجة من الراجل، لان الراجل لسه جاي والوقت قصير جدا على بطولة كاس العالم، وانت ملحقتش تنظم له اي مباريات ودية. وكلنا عارفين ان المباراة الودية غير المباراة الرسمية تماما، وانت بتلعب مع ليفل قوي جدا في كاس العالم للأندية. انت بتلعب مع فرق امريكا الجنوبيه وامريكا الشماليه، وبتلعب مع فرق كبيره، فرق تقدر ان هي تنافس الناس التانية، الناس بتاعت اوروبا. انت عندك بوتافوجو قدر ان هو يكسب باريس سان جيرمان اللي واخد دوري ابطال اوروبا.